مرحبا بكم في قناة مع دكتور وجدي، دقيقة لصحتك. حضر بنفسك شرابك المنزلي وتخلص من السعال في دقيقة. أحضر برطمانا له غطاء، ثم ضع ملعقتين كبيرتين من خل التفاح فيه، ثم ضع ملعقتين كبيرتين من عصير الليمون، أو خذ ليمونة كاملة واعصرها في الخلاط وضعها في الخليط، ثم ضع ملعقتين كبيرتين من عسل المانوكا إلى الخليط، وأخيراً ضع كوباً من الماء إلى الخليط. اخلط المزيج جيداً. ضع الخليط في الثلاجة. خذ كأساً صغيراً من الخليط 3 مرات يومياً. قم بالغرغرة أولاً ثم ابلع الخليط. إذا شعرت بتهيج الحلق بداية الأمر بسبب الخل، يمكن أن تضيف مزيداً من الماء إلى الخليط لتخفيفه، ثم قل وداعاً لالتهاب الحلق والسعال.